ايه طيب راجل اخوه الكبير بعد زين تسوي فيه يا مشاري؟ ها انتي صكيت الملحق اني نمت بالملحق لا الاراويك انا طلع بره طلع بره وانت اطلع بره يلا يلا اطلع بره مشاري من صدقك اخرج اطلع بره من بيتي مشاري من صدقك عمي اطلع بره من بيتك عرفني ولا اعرفك اطلع بره مشكور مشكور مرتين مو ثلاث اطلع بره مشكور يا مشاري عمي اطلع بره يا مشكور مشكور خير بتقبضني فلوس انت مشكور يا مشاري عمي اطلع بره لا تذبح ترى احنا والله لا شو اشتكى بنزل الارض هذه شهاده ما اعتز فيها عمي اطلع تطردني يا مشاري اي نعم اطردك ايش بتسوي تطرد اخوك اخوك اللي رباك ايش ربيتني انا ابوك استعويت انا اكبر منك شنو ربيتني لا انا اسمعهم بالتلفزيون يقولون شي حبطتهم كنت تطلع بره مشكور يا مشاري لا تعرفني ولا اعرفك لا انت ولا اخوك انا طالع يا مشاري زين اذنك تطلع بره مشكور مشكور مرتين بس المثل يقول شو يقول المثل صدق راي المثل اللي قال زين ايش قال قال المثل قال يا الله ايش قال المثل يقولك يا مشاري ايش قال ما طار طير وانبطح نعم انا اول مره اشوف طير ينبطح ينبطح مثل هذا كيفك انت ما طار طير وانبطح الا كمن بطح انتطح عاد وانت كيفك فسرها على مزاجك ممكن تطلع برا مشكور اطلع برا انا طالع اطلع برا هي هي لا تطلع تفتيش برا اطلع برا عشان يسدونك التفتيش اطلع اطلع مشكور يا مشاري اطلع عسى الله لا يردك لا انت ولا اخوك لا تعرفون اعرفك لا انت اخوي ولا هذاك اخوي ماشي. خلاص اللي شفته هذا كافي ماشي. اللي شفته منكم كافي اطلع برا من بيتي انا طالع اطلع برا بس كفايه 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 ذل تطردني من بيتك ممكن تطلع برا هاك هذه شنو هذه هذه غترتك اللي شريتها لي هاتها ما بيها هاتها حطها في المطبخ وامسح فيها الارض لا عطني اياها ما عندي غيرها حقا بعد تمسح فيها الارض اطلع بره مشكور اطلع بره مشكور اطلع من بيتي بس المثل يقول بعد ايش مثل يقول انبطح الطير اللي طار ايه ما شفت شيء يا مشاري انت يا تبطح يا تمشي لا تحط كيفك انت الدنيا قصيره يعني الواحد مصير الحي يتلاعه ايه يوم يا مشاري اطلع بره اطق الباب عليك تشبقني بالاحضان تقول لي انا غلطت بحقك لا هذيك ولا بخوك اطلع بره اطلع من بيتي اطلع طالع اطلع بره تعرفني في اي وحده طالع طالع كن يعني شايت الطوفه ايه سك راسك بالطوفه عدل مو بالبرده اطلع بره ما ادري مشاري انا في حلم ولا في حلم اطلع بره يا بيصير علي تراجيديا اطلع بره خلاص اطلع من بيتي الغثبة هذه اطلع من بيتي طالع اطلع من بيتي طالع اطلع بره حاضر ما ابي اشوف وجهك زين ما صار فيني في شيء